أطالع حولي وأفكر من بين كل بقاع العالم أنا هنا على هذه الأرض جنب البحر والخليج وسط الأودية والنخيل وفوق الهضاب وبين السحاب هنا أنتمي إلى أكرم وأطيب وأصدق ناس ناس تعشق الضيافة والصحبة الطيبة ناس شارحة قلوبها وفاتحة بيوتها هنا ما أسمع كلمة لا ودايم أسمع أبشر وتم هنا أنا محظوظ لأن اللمة ما لها مثيل هنا أكتشف كل قطعة من وطني لأن الجبال وطني والسهول وطني والبحر وطني وكل ذرة من تراب هالأرض وطني ولأن وطني السعودية أخذنا من الحظ أجمله.